اطيب لفه راح تجربوها، Big Mac Taco على طريقتي الخاصه. تبجي. نص كيلو لحم مثروم، بصلايه مبروشه، سبع بهارات، ثوم powder، بابريكا spicy، رشه فلفل اسود، ملح. نخبط المواد كل زين سويه. نجيب خبز التاكو اللي هو يجي صغير بهذا الشكل، ونجيب اللحم المثروم، ناخذ هيجي كمية صغيرة ونفرشها فرش بحيث تكون طبقة خفيفة، ما نريدها طبقة ثخينة عم تستوي عندنا. جيب لنا كاسة حلوة مرتبة، طرشي ثارميه كلش ناعم، كاتشب، مايونيز، وهنا الصوص جاهز عندنا بهذا الشكل. زيت، نخليها بالطاوة، بسم الله، وهيك نفرها على نار هادئة، نحمصها وتكون عندنا جاهزة. يعني طبقة خفيفة كلش، فشوفوا شلون مستوي بطريقة مرتبة. نخلي شرائح من الطماطة، نخلي صوص، خس جواها، بسم الله.